وين راي؟ والله رايح اشتري لحمه، لحمه بقر. تمام، ايش بدك؟ بقر ولا غنم؟ لك لا لا، وين رايح انت محمد؟ اللحمة عندك كويسة، احسن واحد بالعالم هذا. مين ابو محمد؟ انا ابو محمد، ايش بك؟ ليش انت بياع لحمه؟ ايش نسيت؟ وين محل؟ ماشي محل ايه؟ في حياتي عمري ما شفتك عندك محل. ليش هاي الشغلة بدها محل؟ لك دايتين بارو بصد لك اياها وبذبح لك اياها وبجيب لك اياها، بحطها بالكيس بعطيك اياها. ايش بك احمد؟ ايوه كذا يعني. تمام، اذا كذا انا بشتري من عندك بصير. إيه انا بصير بتعامل معك، انا بهمني اللحمة التازه. تازه على ليه تازه؟ انت عم تروح بتجيبها من ملحمة، ما بتعرف شو بتضل، شهرين بتضل عنده. انا دقيقة قدامك بذبحها، بس انت خليك هون. هلا ايش بدك يا بقر ولا غنم؟ تمام تمام، هاي مصاري. ايه تعطيني، خليك هون، خليك. لحمه بقر، بقر ها. دقيقة بجي لعندك، مو تأخر دقيقة. بدنا كلب قطة وين؟ دقيقتين احمد. بدي كلب قطة شغلة، لك قطة ميتة، شي نعطيه اياها للزلمة. اهلا احمد. يا شويت، تعدي بالك مولي بالك الفتر الشويت. ايش مولي بالي لك؟ روح طلع منظرك، شفت حالك بالمراية ولا لا؟ صاير منقولي، طلع طلع. لك يا طلع شنطاري، لك بدي مناقيل انت، صاير منقولي. شواربك مخططين، ايش عم بصير؟ لك طلع فكر حالي اللي بقول جردون، لك درو رو رو طلع حالك. لك رو طلع عشان فلتر. طلع عدي بالك، انا ولاك، انا زعامات ولاك هون. لا تفادى. انا ايش ما بحط لي فلتر اطلع زعامه ولاك. جردون. طلع. الله يبعث خير. يا احمد، ايش هي؟ ابو عبدو طلع الشيري، شيري عاملين طبطة ماركة، لك ماركة هي ماركة. عطر؟ من وين، من وين جبتها؟ ورجي ورجي احمد ورجيني. غرورك اخي عني العطر بدي اعطيك اياه، بدي اعطيك صباطي. لك هيت هيت ورجيني، لك هيت هيت خوف ايش بك هيت؟ لك بخة بخة بس بخة. لك شيرية غالية غالية حبيبي، كم سعرها؟ لك خيو احمد عبالك عندي عرس، لك خيو بخة ابوس ايدك بخة اشبك. طلع يا بخة وحدة بس بعطيك، تمام؟ شوف. عمل لك بخة احمد بخة. حاج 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 اعطيني اعطيني. دقيقة دقيقة شوي لك ايش بك؟ يا طلع خلص صغيرك اعطيني حاج حاج حبيبي. لك لسه هلا اعطيتني، لك هلا اعطيتني دقيقة. لك ايش بك؟ طلع طلع. عم طالع من عينك يعني؟ بخة بخة. لك خيو ريحتني شي هيك قال لك ايش بك؟ حبيبي الو لك جردون. لك خيو دقيقة دقيقة دقيقة. لك خيو مسيك ايش بك خيو؟ بطلني. أنا أحمد صباح الخير، لك صار لي ساعة بستناك، أحمد ديني حباك إيه؟ طب درونا رو، أنا اكتشفت إنه عم تضحك علي أنت، رو ما بدي عليك رفيق، لك رو تضرب أنت وهيك رفقة، رو ليه؟ إيش بك؟ ليش؟ لك لا لا لك أحمد أنا رفيقك، لك مين تشتري الباكيت؟ لك مين تديني؟ لك أحمد احمد راسي راسي. خلاص يا احمد. راسي راسي، دول الاسعاف، دول الاسعاف احمد. دول الاسعاف، ما بعرف صار لي. شو؟ شو بصير؟ ايش بك؟ لا لا خلص غطيها، تا تا انت، لا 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 تموت، تا تا خلص فوت، سوي اشتري باكيت. ايه فوت فوت خلص، ما في داعي ما في داعي الاسعاف. باكيت يعني احلى باكيت. لا لا تعطيني في روجي في يمكن دخان احمد، مو انا مخرمان. إيه ما معي انا، لكن ليش والله ديكني؟ انا عرفت ليش دخلت انت، لانه انا ما بعطيك مصاري وباكيت. والله عرفت. تمام تمام. زعلتني عليك. علي احمد. لك تروح عني. ايش بك؟ عم مين ضربك؟ لك بس اللي علي، لك لك بدي اتجن عليه اليوم، وينه؟ لك هذا لك ما في قتيل، ايش بك؟ ما حدا ضربني، حبيبتي تركتني. ايش تركتك؟ خلي تولي تقلع. لك تا تا تعطيني مصاري. شو؟ تا جتني فكرة، هات مصاري، ايش في عندك هدول؟ بنروح نشتري كولا ومتجيكرة، بنشتري بوزة، بنعدي من جنبها ومتجيكرة. تمام نجيكرة تو. شو؟ شلون احمد الفكرة؟ اروح اجيبهم؟ يلا جاي. تمام تمام، جيب الكولا الكبيرة، اكبر شيء. او قال لك تعال نروح نشتري شاورما فيهم. شاورما؟ بس بروح المصاري كلهم. يلا احمد تعال نروح نشتري شاورما. يا تمام اذا هيك ما امشي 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 خلص تعال نجيكرة. او قال لك احمد استناني دقيقة بس تعال نروح البس طقمي. لا بس خليك هون، بس ما تطول. دقيقة رايح البس طقم واجي. الكل يا جماعة يكتب لنا شو حابين نصور فيديوهات، ورح ناخذ تعليقاتكم ونحطهم بالفيديو اللي جاي، ولا تنسوا اللايك والاشتراك، وربي يسعدكم.